احتفاءً بأصحاب الهمم واستلهاماً لإرادتهم وعزيمتهم وقدراتهم يلي بتحقق المستحيل. رح نشوف 4 حلقات جديدة ضمن السلسلة الوثائقية بسنتها الثانية بتكليف وإنتاج مجموعة أبو ظبي للثقافة والفنون يلي بتسلط الضوء على أصحاب الهمم، أصحاب التجارب والإنجازات الملهمة بالمجالات المهنية المختلفة، وبتحتفي بتميزهم بالصحافة والموسيقى والرياضة والكتابة وأدب الرحلات. مرحبا، أحمد الهاشمي شاب إماراتي عمره 14 سنة عنده توحد. 14 سنة مش من زمان كان عيده، 14 سنة من الحب والعاطفة تحت سقف هيدا البيت مع والده ووالدته اللي اهتموا فيه. بالأول كان في يمكن صعوبة، بس بعدين عرفوا إنه يكتشفوا الموهبة الكبيرة اللي عنده إياها بالعزف على البيانو. صار متمرس، حصل على عدة جوائز منها التالنت أوورد بهيئة الثقافة والسياحة بأبو ظبي، سافر على السعودية كمان كان عنده أوورد. سافر على عدة دول بالعالم منها سيول بكوريا الجنوبية لكندا، مؤخرا كان موجود بتونس. بس لحتى لكم انه توحد هن قلب المجتمع، واحمد شاب بياخد العقل، شاب بخليكم انه هيك يكون عندكم فرح بالحياة وامل انه تكونوا موجودين. والفضل اكيد لوالدته لوالده، الفضل للمجتمع بدولة الامارات العربية المتحدة، الفضل لنحن الناس انه هن الموجودين توحد، نعرف انه هن اساس المجتمع. ايمان مرحبا. مرحبا. شكرا اول شيء على الاستضافه بهالبيت يلي مثل ما ذكرت بالاول مليان هيك حب، مليان ايمان، ورب العالمين حط البركه. انت عندك 4 شباب. 4 شباب. نعم. الله يخلي لك اياهم. الله يخليك. احمد عنده توحد. هنا من اي متى باي عمر اكتشفتي انه في توحد؟ بعمر 3 أو 4 سنوات؟ لا والله بدري، يعني من وقت اكتشفنا تقريبا من عمر 1.5 سنة ابتدينا مرحلة الشك. 1 سنة و8 شهور تأكدنا. بعدين كان في اول شيء شوي صعوبه بالنطق، ما هيك؟ كثير. أحمد تأخر في النطق لتقريبا عمره 6-7 سنوات، كان يعني يلا ابتدى إنه هو ينطق. ايمان اذا بدنا نقول انه نحن كنت عم بذكر بالاول موجودين حد الناس اللي عندهم توحد، اكيد بنعرف الصعوبات، بس بنعرف المواهب اللي عندهم اياها. انا بقول على طول الاحساس اللي عندهم اياه جوا، شعور لموهبه لتعبير معين. يعني احمد بالموسيقى قديش مهم انه يكون موجودين حد الاشخاص اللي عندهم توحد، قديش موجودين حد الاهل يلي كمان عندهم اولاد عندهم توحد. من أكثر الصعوبات اللي يواجهها طفل التوحد أو شاب التوحد عموما، يعني عدم قدرته على التعبير عن مشاعره بطريقة سلسة وسهلة. فبالنسبة لأحمد حصل في البيانو وفي الميوزك طريقة للتعبير عن مشاعره اللي بعض الأحيان يستصعب عليه الكلمات أن تعبر عنها. فأنا دائما أنصح كثير أهالي أنه يحاولون على قد ما يقدرون يكتشفون كيف الطريقة اللي يقدرون فيها يخلون عيالهم يعبرون عن نفسهم، سواء بالموسيقى أو برياضة أو بأي يعني هواية ثانية. شفت انا هيك التعاطي كل الوقت معه، حتى بنطلع عليه نحن بضحكه العاطفه اللي انت محاوطيه فيها كل الوقت. بنعرف انه عم بيسافر كثير هذا الموضوع كمان، اذا شاف ناس، تقابل مع ناس، هذا الموضوع بعتقد مهم له. من ضمن النقاط أو التحديات اللي نواجهها احنا كأطفال ذوي همم توحد بالذات، انهم عندهم مشاكل في التواصل الاجتماعي. فنحن ابتدينا الأول مع أحمد في المحيط العائلة، وشوية كبرناها صارت يعني المدرسة، شوية شوية اليوم الحمد لله أحمد ابتدأ يكون شخص اجتماعي حتى مع الأغراب، لأن احنا بكل مناسبة أحمد يعني يكون فيها نحصل ناس جداد ونتعرف على ناس كثير جداد وثقافات مختلفة، خصوصا السفر خارج الإمارات. فهذا شيء كثير عزز من نفسيته ومن ثقته في نفسه وساعد في علاجه يعني. Hello Ahmad. Hi. My name is Tony. Okay, Tony Baroud. I'm very Hi. happy to be with you today. You are traveling a lot. Did you Yes. travel? Yes. Which countries did you travel to? I traveled Egypt, Canada, Tunisia, and Saudi Arabia, Latvia, and South Korea. Wow, it's like almost 6 or 7 countries. Okay, and you like to play piano a lot, yes? Yes. What kind of music do you like? I like classic music. Okay, so you like the classic music, and you play every day. You play music. Yes. هل حريصة أنت إنه كل يوم يكون في تمرين؟ يعني صار مثل لايف ستايل لك، لايف ستايل لإله، بيعزف كل يوم هو بيتمرن؟ مستر توني، يعني أنا ممكن ناس كثير ما تصدقني، بس تعرف أحمد لما يسوي شيء مثلا غلط شو عقابه؟ أقول له ما في بيانو اليوم، لأنه هو مدمن بيانو. بعض الأحيان البيت كله نايم الساعة 3 في الليل
هو عنده بيانو ثاني في غرفته، حاسة كمان. قاعد يعزف، أسمع صوت يعزف، أروح لأحمد شو تسوي؟ يقول لي ماما I just want to say something. يقوم من النوم يقول لي أريد أقول شيء، يعزف على البيانو. مؤمنة أنت إنه اللي عندهم توحد عيالهم أمهاتهم بياتهم يعرفوا إنه في كل حدا عنده موهبة يمكن بمحل؟ موضوع التواصل جدا صعب، وإن أنت فعلا تكتشف شو موهبة طفلك، شو الأشياء اللي يحبها وهو ما يتكلم أو ما يعرف يعبر عن نفسه، شيء كثير صعب. أنا قعدت تقريبا 2 أو أكثر أو 3 سنين يمكن وأنا أحاول إني أكتشف شو الأشياء اللي يحبها أحمد وأحاول أركز عليها، لأنه كان بمحض الصدفة اكتشفنا موضوع البيانو صراحة. يعني إحنا جربنا كل شيء لين ما هو بالصدفة كان أحمد كان عندنا بيانو صغير في البيت، وأحمد يحب بس يعزف عليه بطريقة عشوائية يضرب عليه يعني. فقلت له أحمد تعال أنا بعلمك كيف هابي بيرثدي، أنا ما أعرف أعزف بيانو لكن أعرف هابي بيرثدي. فرغم إني أنا يعني عزفتها قدامه مرة واحدة وهو ما كان عاطيني اهتمام وكان زعلان أصلاً إني أنا خربت عليه اللعب، بس ثاني يوم جيت من الدوام حصلته قاعد يعزفها كامل. الشهادات الموجودين خبرينا شوي عنهم. بكل بلد يكون عنده يمكن عم ياخذ شهاده. بالامارات العربيه المتحده اخذ بابو ظبي وبدبي بدار الإمارات. الاوبرا. صحيح. في شهادات طبعا هي مشاركات، وفي شهادات ثانية competitions، مسابقات، يعني في مسابقات عالمية كان أحمد دخل فيها وفاز فيها، وفي مسابقات على مستوى الخليج من أهمها مسابقة عمار بالسعوديه المملكه العربيه السعوديه. بالسعودية. شو هي بتصير لاصحاب الهمم لأصحاب الهمم من كل الديسيبلد. ربح هو المركز الاول. المركز الأول صحيح. المسابقة كانت لكل الكاتيجوريز وكل الإعاقات وكل المواهب. كان تقريبا 18,000 متسابق ومتسابقة في أمونج الخليج العربي، وأنا أبدا صراحة ما توقعت إن أحمد راح ياخذ المركز الأول، كانت مفاجأة كبيرة وحلوة يعني. نحن يعني إذا عم تقولي لي أنا بحس بفرحة كبيرة. كيف بالنسبة لك؟ أحمد tell me something. Are you excited? You'll be traveling very soon. Yes, I am. Yeah, and you'll be playing with I guess a very big orchestra, Big right? Yeah, It will be in Azerbaijan. July 20 Yes. Okay. Yeah, it will be very in good. باكو. in Yes, June or July. You will be أكيد أنت حضرتك كمان بتكوني أي دايما أنا محمسة معه. كثير لحتى تروح. أي. بس شو المهم فيها هالمرة؟ يمكن ذكرتي إنه أول مرة المهم بتصير. إنه هو طبعا أحمد بعض الأحيان يعزف مع أوركسترا، بعض الأحيان سولو، بس معظم الوقت سولو. فكل البلدان اللي احنا سافرناها كان يعزف سولو، يعني بس بيانو لحاله. هالمرة أولا راح يعزف مع أوركسترا كثير كبير، هي الأوركسترا الرئيسي تبع باكو، وهي أول مرة هذه الأوركسترا تضيف شخص من خارج الدولة، من خارج أذربيجان يعزف معه. بس هم لما شافوا أحمد وموهبته كثير حرحبوا يعني بفكرة استضافته معهم. Tell me more about the cat. Is she hyper or no? She's quiet. She's kind of quiet but very energetic. At the same Very time. energetic. She's always crazy. But I saw you playing with her. You're running and you're running after her. Yes, she wants to run. That's why today. He sometimes sleep in my piano. Yeah, while he's playing, she sometimes. come and she sleep here. Is she allowed to go to your room or no? Yes, she can. بدي اسالك عن موضوع هيك. بفكر انه انت من البدايه كنت مع احمد مع الوالد كمان، وصرتوا موجودين بالميوزك. هلا بالبيانو صار يعني متمرس ومحترف كمان. الحمد لله. لوين بتفكري تكملي مع احمد؟ يعني لابعد من هيك يروح أكيد. على أكيد اوركستراز كمان كبيره، على اوبرا هاوسز موجودين. صح. هيدا حلم. هذا الحلم واللي احنا قاعدين نحاول نشتغل عليه قد ما نقدر. أنا أحلامي كثير كبيرة، وأنا ما أحس إن هي شيء عيب أو كذا، يعني بالعكس أنا أشوف أحمد العالمية، أشوف أحمد نفس بيتهوفن وموزارت بس النسخة الإماراتية. هيك. أيوة وبيصير إن حلو. شاء الله، يعني إن شاء الله. أنا عندي إصرار وأحمد عنده إصرار يعني، وأحمد عنده هدف. أحمد يقول لي أنا أريد أعزف في كل مكان في العالم، أريد أروح نيويورك وإيطالي وباريس، وإن شاء الله بيحب. إحنا يعني بتحسي هلا رايحين. رحنا على أذربيجان أو رحتوا على محل بعدين إن شاء الله على نيويورك، هو بيحب عم بيحضر حاله. أيوة. وبعدين يعني أنا أبدا ما أجبر أحمد على شيء، بالعكس هو اللي يعني يحب، هو اللي يريد. ودائما يقول لي ماما أنا أريد أسافر المكان الفلاني، أنا أريد أعزف في المكان الفلاني. يطلع لي مثلا فيديوهات أو صور لمسارح عالمية، أوبراز عالمية. يقول لي أنا متى بروح في هذا المكان؟ أقول إن شاء الله في القريب العاجل، أنت بس يعني شد حيلك شوية في الدراسة وإن شاء الله. ليش لا؟ المفروض إحنا كنا نكون فخورين فيهم والله العظيم.
يعني أنا أتمنى إن كل الأهل اللي عنده طفل توحدي يطلع ويقول حق العالم أيوة أنا ابني توحدي، أنا ابني مميز. أحمد اليوم أي مكان يروحه لما حد يكلمه يقول لهم أنا أحمد الهاشمي، أنا طفل توحدي وأنا مميز. هو فخور بهالشيء، مش إنه يعني خلاص هو عارف إن هذا شيء حلو. مش شيء يعيبه أو شيء، بالعكس هذا تميز وهذا أحلى شيء في الدنيا. فأنا أتمنى إن الكل يعني ينتهج هذا المنهج، لأنه فعلا شيء جميل هيدي وعظيم. رسالة منك للأهل. صحيح، الأهل أنا كيف دائما بده يكونوا مع أقولها. أولادهم، صحيح كيف يشوفون، كيف بيفتخروا فيهم، بحسوا أيوة إنه هن أساس المجتمع. صحيح. موضوع تاني لو سألتك، كيف ممكن برأيك الأهل يتساعدوا؟ دور المجتمع أولا إنه يتفهم كثير، ما يعطي أحكام على أي أسرة يشوفها من أسر أطفال ذوي الهمم. أنا في البداية كان الوعي مش كثير بخصوص التوحد، لكن أنا ومجموعة أشخاص من أهالي أطفال التوحد قلنا لا، إحنا لازم نبتدي ننشر الوعي يعني بخصوص التوحد، أساساً إن المجتمع يتعاون معنا، يتفهم، ما يصدرون أحكام غير مسبقة مجرد لأنهم شافوا صورة للطفل مثلاً يمكن يكون عصبي في أي مكان عام يعني. فهالشيء لو الكل تكاتف بيكون الوضع أسهل بكثير يعني. هيدي رسالة منك للعالم. إذا صحيح. في رسالة منك لأحمد، وعد، عهد، شو بتقولي له؟ بقول حق أحمد إن أنت يا أحمد تعبت كثير كثير. الوقت اللي كان فيه أصدقائه أو أخوانه قاعدين يلعبون في الحديقة، أحمد كان يقضيه في مراكز النطق وتعديل السلوك، أو يعني دروس البيانو. كثير كان يتعب، كثير كان يحزن في مواقف مرت عليه كانت كثير صعبة، بس هو كان شخص كثير قوي. فأقول حق أحمد أنت قادر، وأنا متأكدة أنه هو يخفي قدرات ثانية يمكن أنا بعدني ما اكتشفتها، وأنه في يوم من الأيام بيكون هو قالها قبل، قال أنا بكون أشهر عازف إماراتي في العالم. أنا اليوم كثير فخور إنه إيمان والعائلة الكريمة أعطيتني فرصة إنه أدخل على هذا البيت، لأن هذا البيت فيه بركة. يعني أنا رح روح من هون غير ما كنت قبل. شكرا لك إيمان. هلا نحن كمان رح نكون مع أحمد. ثانك يو فيري ماتش. وإن شاء الله يا مستر توني من هني من 5 ل 10 سنين راح إن شاء الله تسوي مقابلة مع أحمد، وبنقول العازف العالمي أحمد الهاشمي.